يعني ايه ليمفاتيك اصلا؟ ايه كلمه ليمفاتيك دي؟ ليمفاتيك دي بالظبط الجهاز الليمفاوي ده هو جهاز مسؤول عن المناعه. هو اصلا جهاز ربنا خلقه سوري في اللفظ عامل زي المجاري. يعني الحاجات الضاره في الجسم تبدا تتجمع في الجهاز الليمفاوي وتبدا تتصرف من الجسم خالص. فعشان كده حتى ممكن واحد يقول لك ده انا جالي التهاب في الليمف نودز او الغدد الليمفاويه، وتلاقيه مثلا مورم هنا اللي هي اللوز، عارفين اللوز؟ او في اورام تحت الايه الباط، او اورام تحت ورا الودان. دي كانها مراكز تجمع السموم في الجسم. فالجهاز الليمفاوي طبيعته ربنا خلقه عشان بيجمع السموم ويخلي الجسم ايه يوديها للكبد والكبد يتخلص منها. تمام؟ طب ايه علاقتها بالدهون؟ الدهون برضو بتمشي داخل الجهاز الليمفاوي. يعني عمليه حركه الدهون داخل الجسم بتتم عن طريق ايه؟ الجهاز الليمفاوي. فبالتالي لو انا عندي الدهون هنا مشيت ووصلت لتحت الجلد وبدات تترسب وعملت البظ ده وعملت السلوليت، ممكن ابدا اعمل لها مساج كده فاضغط بشكل عكسي فتبدا تتصرف فين؟ في الجهاز الليمفاوي، فترجع للشكل الطبيعي بتاعها تاني. تمام كده؟ فده سبب ان انا ممكن اعمل مساج يحسن لي من السيلوليت. تمام؟ وبيجيب نتائج لطيفه جدا.